السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل عام وانتم بخير ان شاء الله. باذن الله هنعمل طريقة فتة هتعجبك بامر الله، وطريقة جديدة وكمان باسرار المطاعم. يعني سيبك بقى من اي طريقة كنت بتعمليها، وتعالي اتفرجي على الطريقة ديت. بإذن الله هتعمليها وهتبهرك وهتبهر ولادك، ومش هتبطلي ان انتي تعمليها. هتعمليها على طول بعد كده، بعد ما تشوفي الوصفة بإذن الله وتجربيها هتدعيلي جدا. يعني انا مش عاوزة غير دعوة منكم في ظهر الغيب. اول حاجة هنسمي ونصلي على الرسول. ولو اول مرة تتفرجي على قناتي يا ريت ما تنسينيش في اللايك والشير. اول حاجة نسمي الله ونقول احنا عملنا يعني صينية الفتة العسولة الجميلة ديت ازاي. اول حاجة يعني احنا طبعا كلنا شطار وبنعرف نسلق اللحمة. سلقنا اللحمة عادي خالص، وبعد كده جبت العيش حمرته في السمنة. طبعا اهم حاجة ان انتي تحمري العيش. دي التكة اللي بقولك عليها بتاعة المطاعم، بيحمروا العيش. وطبعا انتي كمان لما تعمليها في بيتك احلى وانضف واوفر لك بكتير. سلقنا اللحمة، انا بوريكم اللحمة انا سلقتها ازاي. اللحمة هي عاوزة تسلقيها وما تعملش معاها كريم. يعني غطيها كويس قوي. وكمان في حاجة تانية، لو عاوزة اللحمة تتسلق معاكي بسرعة، الأول تغلي يعني تخليها على عين عالية، وبعد كده بعد ما تغلي غلوة تقومي تحطيها على عين يعني وسط، تكون يعني النار وسط، وبعدين تغطيها كويس قوي هتستوي معاكي على طول. خلاص احنا كده يعني سوينا اللحمة. طبعا بتضيفي الملح في اخر حاجه خالص، في اخر مرحله يعني. لما بتلاقي اللحمه استوت معاكي بتحطي الملح، تغلي غلوه وبعدين تطفي عليها. في الوقت ده طبعا انا حطيت ركنت اللحمه على جنب، وايه وقلت بقى ايه اعمل الرز طبعا بتاع الفته. رز الفته ما بتضيفيش عليه اي حاجه خالص، يعني ما بتحطيش غير ملح بس. بتجيبي الرز تغسليه كويس قوي، بتحطي سمنه على النار، سمنه على زيت عشان يفرفر كده ويبقى بيلمع وحلو. جربي بس الطريقه دي ان شاء الله وهتدعيلي. هتحطي سمنه وزيت على النار، وبعدين تحطي الرز تقلبيه 3 4 تقليبات كده لغايه لما يعني لونه يتغير شويه. بعد كده بتروحي تضيفي عليه الميه المغليه. طبعا الطريقه العاديه خالص. لما يقرب ان هو يتشرب بتروحي توطي عليه وتحطيه في العين الصغيره يعني. بتوطي عليه خالص عشان ما يتلسعش منك. في الوقت ده طبعا بتعملي انت حاجة تانية. حطيت الرز خلاص وطيت عليه. قلت بقى ايه هعمل بقى طبعا اللحمة. يستحسن ان انت تحمري برضو اللحمة عشان تبقى طعمها جميل مع الفتة وتبقى لذيذة كده، ما تبقاش ايه. طبعا احنا في الحر، فايه اللحمة لما بتتحمر لو فيها مثلا نسبة دهون ولا حاجة بتبقى ايه، تبقى خفيفة شوية عن لما تكون اللحمة مش متحمرة يعني. حمري اللحمة، هتحطي اللحمة في الطاسة بشوية سمنة، وبعد كده هترشي عليها ملح وفلفل، وبعد كده بتروحي تحط عليها مغرفة من الشوربة وتغطي عليها خالص. خلاص انا حمرت اللحمة. جينا بقى على مرحلة العيش. بتكسري العيش عادي كأنك خلاص يعني هتحطيه في الصينية. لا انت بتكسريه وبعد كده بتحطيه على النار يعني مع شوية برضو سمنة. بتحمريه يا دوبك كده ياخد ثواني، يتحمر كده ثواني، وبعد كده بتروحي تنشليه وتركنيه على جنب لما يديلك يعني تحمريه كده ايه لما يبقى يعني يديلك اللون الذهبي. عشان اكتر من كده هيتحرق معاكي، يا دوبك كده ثواني وتطلعيه. في الوقت ده طبعا بعد ما حمرت العيش واللحمه ركنتهم على جنب، وجيت بقى على ايه الفته. طبعا الصلصه بتاعت الفته اهم حاجه، طبعا صلصه الفته. دي بقى اللي بتخلي طبعا طعم الفته لذيذ من الحركات بقى والتكات اللي انت هتعمليها دي. هتعملي ايه بقى؟ هتحطي
بتجيبي 3 4 5 فصوص من الثوم بتدقيهم، وبعد كده بتقليهم على بشوية يعني سمنة، وبعد كده بتضيفي عليهم معلقتين 3 من الخل، وبتحط عليهم كمان ليمونة، وبعد كده بتحط الصلصة تتسبك، وبعد كده لما تتسبك بتزوديها بمغرفتين من الشوربة لغاية لما يعني تتقل معاكي كده، بتركنيها على جنب. في الوقت ده بتجيبي الصينية تفردي العيش فيها، وبعد كده بتجيبي الرز تفرديه برضو مع بتفرديه على العيش. بعد كده بتساوي كويس قوي الرز على العيش، وبعد كده بتجيبي الصلصة يعني تسقيها كده يعني داير ما يدور كده في الصينية عشان تديلك شكل كده جميل. وبعد كده بتحطي برضو بتضيفي بترصي اللحمة داير ما يدور، وبعد كده في الاخر خالص بتحطي شوية صلصة على في النص يعني، وبعد كده بتجيبي بقية اللحمة وترصيها في النص، وبألف هنا وشفا. ولو عجبك الطريقة ما تنسينيش في عمل اللايك والشير، ويعني كده تعليق تشجيعي لأختك، ودعوة كده في ظهر الغيب لو عجبك الوصفة. وكان معاكي أم زياد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.